فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى صدق الله العظيم.